عليكم. السلام ورحمة الله. كيفك يا حجة؟ الحمد لله. طمنيني أول شيء، شو كانت مشكلتك؟ احكي لي عن قصتك قبل العلاج. كنت ظهري مشكوم، كل يشدني حد من نمشي علي صوتك بس تينسمع. ممكن نوقف نبغى نمشي، كل حد يشدني للأرض. حضرتك مغربية؟ مغربية. فبس توقفي بدك تمشي حدا يشدك على الأرض، شو بتحسي كمان؟ ثقيلة، ما نقدرش نتمشى، ظهري توجعني، ما نقدرش نوقف. قد ايه صار له وجعك؟ كم سنة؟ والله ما عرفت. طيب كم سنة قديمة؟ لا كي 10 سنين. 10 سنين تقريبا. فإذا وقت بدك تمشي صعب يوجعك ظهرك؟ شو كمان كنتي تحسي؟ ورجلين مشنجين، هذا بطة الأرجل من ورا مشنجين. رجليا من مشينا هكا نكمش رجليا هكذا ما نجوش نمشي كي يديروا. ايوه كيف يعني بتكون ميبسه الرجل مشنجه. الاصابع. الاصابع. وفي شيء ثاني كنت تعاني منه، اي الم ثاني؟ انا هاد سميتها الحساسيه تاع الانف والعين. شخير وحساسيه انف وعين. ووجع بالبطن. وجع بالبطن في السفلى هون من تحت. تمام. نحن اليوم كم جلسه صرنا؟ 6 جلسات، واليوم اخر جلسه. او 7 جلسات. 7 جلسات يوم تمرين. تمام. شو حسيتي بتحسن لهلا؟ شو عندك؟ احكي لي كيف كانت تجربتك مع اللايف لوجي بدبي. الحمد لله الحمد لله. كيف التجربه كانت؟ الحمد لله من اللي باردون بابو ظبي. ابو ظبي هون يعني عنا. الحمد لله. كيف حسيتي؟ شو التحسنات لهلا؟ من اللي جيت لعندك؟ الحمد لله احسن بكثير. شوفي قولي لي مشان الناس تعرف. الحمد لله بكثير. كل ما ندير السيونس الاولى شويه والثانيه شويه والثالثه شويه حلو. طيب هلا بس عم تمشي منتصف ظهرك. الحمد لله. كنتي اول يكون حالي صحيح؟ والمشي افضل عندك. والشخير شو وضعه؟ الحمد لله. والتحسس. طيب والتحسس الحمد لله كله تمام؟ وجع ظهرك؟ الحمد لله كله الحمد لله رب العالمين. شو رايك بطريقه المعالجه اللي تعالجتي فيها اللي هي اسمها لايف لوجي؟ الحمد لله معنا مليحه، وانت انسانه مليحه. الله يخليكي يا رب. الحمد لله كل شيء فات تمام. كل شيء حلو. شو بتحبي تقولي للي عم يشوفوكي على مواقع التواصل؟ ونقول اللي عنده الزهر وصل عندك الحمد لله، ما عليه باله يبغى واللي لابس. الحمد لله رب العالمين، هذا فضل من الله. كلمه اخيره مدام. الله يدومك ويطول عمرك ويلاقيني بك ان شاء الله مره اخرى. حبيبتي حبيبه قلبي، هذا شرف لي. سلامتك يا رب. الله يسلمك.